شوف، مواقع التواصل الاجتماعي حتى تطش بيها، كل موقع له جمهوره مختلف عن الجمهور الثاني. يعني انت من تنزل محتوى تعليمي، اذا تنشره باليوتيوب ما راح يطش، ما راح يصعد مشاهدات، بس وين راح يصعد؟ بالانستغرام، وممكن ورا بالتيك توك، ورا بالفيسبوك، ورا باليوتيوب. اما اذا انت تمثل فاليوتيوب رقم واحد. ليش؟ لان انت المشاهدات مالتك مو محصورة على الدوله، محصورة على كل دول العالم، تمام؟ والشغله الاضافية اللي لازم تعرفوها انه الاكشن هو رقم واحد بالمشاهدات، الاكشن يجي ورا الكوميدي، تمام؟ يلا يجي ورا الدراما، تمام؟ فحتى تجيب مشاهدات عالية لازم تعرف انه الاكشن رقم واحد، والدليل انه انا من سويت action video مشاهداتي تقريبا 138 مليون، 138، يعني رقم مخيف يمكن ما حد محطمه لحد الان. فالكوميدي من سويت اني وعده فيديوهات ممكن وصلت level 40 مليون. ليش؟ الاكشن كل دول العالم راح يشوفون فيلم اكشن بدون ما يعني يفهمون الفيديو بدون ما يسمعوك، بس الكوميدي راح يسمعك. اذا تتكلم فصيح راح يسمعك العرب، اذا تتكلم بلغه بلدك فقط لغة بلدك اللي راح يسمعوك، فراح ينحصر الفيديو حسب فهم المتابع للفيديو.